عرفتي هادو اللي خرجوا كيجريو واللي خرجوا فرحانين وناشطين، هادو العائلة ديال داك السيد اللي شرمل هاد البنت هادي اللي كتغني، ضرب ليها جوج حنوك، فرحانين حيت المحكمة حكمت عليه بشهرين ديال الحبس. تبعوا الفيديو وتعرفوا كل شيء. تعرضت للحقره هاد السيدة، تعرضت للظلم هاد السيدة. عيب وعار. شهرين القايد بالتصرفيقه دات عليه عامين، السيدة دات عليه عامين وغير بنت يعني مراة، وكان راجل نقولوا ديتها لعطاوه عامين ماشي مشكل، راه صرفق القايد وراه تعنف مع القايد. مراة ضربات القايد عطاوها عامين، وراجل شرمل هاد السيدة هادي من جوج حنوك من جوج وجوه عطاوه شهرين. الفرق باين قداش. لا ماشي في طريقه، ما خاصوش يضربك هو بعدا كاع. واش هذا داخل في المسطره ديال 507؟ واش داخل في المسطره؟ انتم غتسمعوا الزغاريت دابا غتسمعوا الزغاريت كانه كاين عرس. وانت عباد الله، انت وشهرين عباد الله، وشهرين ديالاش، وشهرين ديالاش لحقوا. طلقيني يا ربي، طلقيني صافي خديجة، طلقيني خديجة، طلقيني صافي. سمعتوا الغنى؟ سمعتوا الغنى؟ سمعتوا الغنى؟ واش الغنى سمعتوه؟ سمعتوا الزغاريت؟ اسمع اسمع الزغاريت، اسمع اسمع الزغاريت. لا ما ديريش، طلقيني. دابا غير الزغاريت زعما واش كتأيدوا المحكمة اللي ما عطاتهاش حقها كامل مكمول؟ واش كتأيدوا الظالم اللي شرملها وما داش حقه وما داش العقوبة اللي كان خاصو يديها؟ واش كتستهزئوا بالقضاء؟ واش كتشوهوا بالقضاء؟ واش تعليو لهم الشان ولا شنو؟ زعما ما فهمتش انا. الزغاريت وحدين من المحكمة خارجين كيجريو، ماشي اسلوب هذاك، كيضحكوا حيت هو دا شهرين. ولكن انا كنقول لكم ما تفرحوش بزاف، الجايات راه اكثر من الفايتات، يعني ما تفرحوش بزاف، راه يقدر الله تبارك وتعالى الا فككم من هادي يقدر وحده اخرى ما تفكوش منها، تنزل عليكم كالصاعقه من عند الله. ما تفرحوش بزاف، وهي تحقرات ما تزيدوش تحقروها، وهي تعرضت للظلم ما تزيدوش تظلموها، وما تزيدوش تضغطوا عليها، راه غتقدر تنتحر ولا شي حاجة، وغيبقاو دوك الاولاد رقبة في عنقكم. شهرين شهرين خسر يا حنا كيف جوج شهرين، خسر يا حنا كيف جوج شهرين. عباد الله ما عندي لا امي لا با، عباد الله عباد الله. اودي اش غنقول لكم، اش غادي نقول لكم زعما سبحان الله. كانت دائما كتخرج في فيديوهات كتقول لك اودي راه كيعرضوا عليا 5 ديال المليون. انا في نظري كنتي تشديها انت قبل ما يشدها شي حد اخر، انا كان عليا في نظري انا تشديها انت ديك 5 ديال المليون تستافدي منها انت. لقاش هادشي راه كيوقع قدامكم دائما، قدام عينيكم دائما، مرارا وتكرارا. هادي راه تخسيره ديال جوج وجوه. هادي راه ماشي نقولوا ودي شي كذبه هادي ولا شي زور ولا شي ورقة تزورات ولا هذا راه هذا راه تشرميل، هذا راه ضرب. عباد الله مشي ليا وشهرين ديال العبد، عباد الله مشي ليا، عباد الله مشي ليا وشهرين ديال العبد، وعباد الله طلع ليا، عباد الله عباد الله طلع ليا، راني تطلعت عباد الله. ربي راه كيشوف فيك وفينا وفي العالم كامل وفي العباد كاملين، ربي راه كيشوف، ربي راه كيطلع عليك، ما تسني حتى شي حد. شوفي غنقول لك استعني بالله، انا من هذا المنبر هذا غنقول لك استعني بالله، ما تستعني حتى بشي واحد، وما ما تطلبي النجده حتى من شي واحد، طلبي كل شيء من سيدي ربي، من الله تبارك وتعالى. ساعتنا غتفوت، حنا غنموتو، ما هادشي غيبقى غيبقى معاوده لشي وقت. المهم حنا راه حنا ساعتنا دايزه باش عطا الله. ربي طلع ليا، ربي طلع ليا وجبت. طلع عليا وجهي مشاو شهرين، وامي طلع عليا وجهي مشاو شهرين. دابا المشكل كون ما كانش غير القايد، دابا المشكل كون ما كانش غير القايد، مرا صرفقات ودات عامين، وراجل شرمل وحده من جوج وجوه دا شهرين. كون ما كانش غير القايد هو اللي دار هاد الضجة هادي، هو اللي دار هاد المشاكل كاملة، هو اللي خلق هاد الملاحظة وخلق هاد الجدل وخلق هاد الضجة وخلق هاد المشاكل، هو القايد. السيدة دات عامين، الناس بداو كيقارنوا القايد مع المواطن. عباد الله، وعباد الله، واش هاد الحكره عباد الله، وعباد الله، وعباد الله، حقك عند الله، وانا ما عندي حد عباد الله. انا تنقول لك حقك عند سيدي ربي، ما عندي حد ربي حبيبي، عندك الله ربي حبيبي، راه ما عندي حد ربي حبيبي، راه شهرين جوج حداك مشاو، وربي حبيبي شكون غيصرف لي على ولادي، وربي حبيبي شوف الحياة بقات عندي، وربي حبيبي اش هاد الحكرة، وربي حبيبي اش هاد الظلم، وربي. كنعقل على هذاك المهدي ولا ما نعرف شنو سميتو، المهدي وقيله ولا ما عرفتش شحال داو، شي 14 عام ضرب شي وحده لوجهها، وقيله دا شي 14 سنة يمكن، وكان كيهدد، وكان الا كان عقلي ينفعني انا ما تابتش مزيان، الله اعلم ما عرفتش، ولكن كانت باقا المسطره ديال 507 ما كايناش. ربي حبيبي جات الحكره عباد الله، يا ربي وانا انتقلت في حياتي وباقا زايدة يا ربي حبيبي، وربي وسع 507 507. وعباد الله سلايا شهرين، عباد الله، وعباد الله سلايا شهرين. واشنا هما جوج حنوك مشاو لك انتيا كاع، شنو هما جوج حنوك؟ يلا وحدين اخرين يقول لك شنو هما جوج حنوك مشاو لك، شنو هما جوج وجوه مشاو لك انتيا، يلا شنو هما؟ ماشي شي حاجة. دابا انت اللي عطا الله عطاه، هو شهرين ماشي مشكل، مسكين هو دابا، مسكين غيبقى في الناس، الا دوز الحبس غادي يبقى في الناس. وحده تقطعوا ليها وجوهها بجوج، وجه ديالها كامل تقطع وعادي جدا، وهو مسكين ما خصوش يدوز بزاف مسكين. المشكل هي ديال الفرحة اللي فرحانين اللي ما عجبتنيش انا في بنادم، المشكل هي ديال الضجة اللي دايرين في المحكمة، المشكل ديال الزغاريت والغناء والشطيح والرديح وما نعرف اللي ما عجبنيش انا. اما انا كنت دا غاديك الشهرين وبقاو هادوك ساكتين، وتا هما جاو كيعنقوها وكيبكيو معاها وكيقولوا لا اللي عطا الله عطاه، وحنا ما غندوزوكش، وحنا كذا، وحنا عيبنا عليه، وحنا درنا له، وحنا فعلنا، وحنا لا، هما ظالمين كيأيدوا الظلم. ما عندك ما دير، هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي وقع، ما عندك ما دير. انسان ما عنده ما يدير، الساعة ولا الله يدينا في الضو صافي. انا كيبان ليا الله يدير شي تاويل ديال الخير وصافي، والله الله يدير شي تاويل ديال الخير. هاد السيدة هادي صراحة ديال الله ضيعها في حياتها، هاد السيدة هادي ضيع عليها حياتها وضيع عليها الخليقة ديالها، صورتها، وما داتش حقها اللي كانت كتطلبو، اللي كانت كتمناه. رغم ذلك كانت كتساوم وكانوا كيبغيو يتفاوضوا معاها وما قبلاتش وما بغاتش، وفي الاخر مسكينه ها هي جابتها غير في راسها. هادشي ديال الله، هادشي اللي عطا الله، هادشي ديال الله. المتتبعين تحياتي لكم، تبارك الله عليكم.